الزريعه ديال الدلاع. هي حيت عاده، ولكن في من بعض الناحية الاحيان الغذائيه. من الناحية الغذائية ما كاين حتى شي ضرر ان حنا نتناولوها. فهي بطبيعة الحال كاين اللي كيقول لك على انها فيها بعض المكونات سامة ولا التركيز ديال بعض المكونات سامه، حتى المواد اللي كيبغوا يهضروا عليها، وهذا موضوع كبير يعني نقدروا من بعد نخيضوا فيه. حتى المكونات اللي كتكون فيها فكتكون بواحد الكمية اللي هي قليله وقليله بزاف، يعني حتى يعني ما كاينش الضرر ما ضرر غاديش اذا يكون. كلينا اكثر فيه من شي حبة ذلك هو زريعة. ان ديك الزريعه حتى هي راه فيها واحد من بين المكونات اللي فيها، كاين فيها مواد دهنية رائعه، يعني غير مشبعه، اللي الذات ديالنا كتحتاجها واللي كتستغل التواجد ديالها في الجهاز الهضمي ديالنا باش كتهضمها وباش كتستخلص منها كذلك بعض المكونات. بالاضافة الى ذلك فكتخدمها كذلك باش تسمك هذاك المكونات اللي كاينه عندنا في الامعاء ديالنا، وبالتالي كذلك كتقدر تعاوننا حتى في الوظيفة ديال الامعاء ديالنا الأمعاء باش ديالنا. كذلك ما نعانيوش من المشكل ديال الامساك. شكرا.